سير الحية. برجه. ها؟ مبرجه. لا مبرجه، انا نعرف المبرجه هذه يخدموها في الشرق، يخدموها في برج بوعريريج، برج منايل. بصح حنا عندنا مبسس. بسس تاع بكري، بسس دوك تقدم، دوك شوية مبرجه شوية نبدلو. ما دام تعرفيني ناكل حاجة ناشفة، يا ما دام ناكل الناشف. لا تاكله. ولا حطيتيه. كل كاطويات هذوك المليان. وهذا لك فين ال plâtre هذا؟ ثاني ولا ال plâtre ولينا. ها plâtre، ها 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 plâtre في عمره. تمسخري بيا مدام؟ ما تمسحاك. يلا. لا. ça va ما كاش اليوم. راني ملاح. شوية. بشوية توافي، بشوية توافي. ها ماما. ها ماما الغالب. انت غير انت اللي تعرفيني داير فيها، انا برا مانيش ندير هاد الصوالح. زيا مانيش قدام الناس. ها يكونوا الناس انا كي دير. ياك لا كيجون لا صحاباتك راهم كيجون يطلعوا فوق الشمره. لا بصح يجي نهار تكون يدخلوا لك يشوفوا كيما هاك بزاف. ماشي يا مدام. لا عييت. يا مدام يليق توالفيني يا مدام، رحمة الله. لا نوالف فيك. والفيني يليق توالفيني يا مدام. والفيني صاي موالفه ولا تالفه؟ بزاف عييت. عييتي عييتي عييتي. انا c'est pas mon problème madame، انا تاني نتعين مع الخدامين. راه عندي البزاوز هنايا ونزيد البسط على الاخر. عباك باللي ما كنتش مقلق انا بكري يا مدام، ما كنتش مقلق. راك غير تزيد. راني غير نزيد بصح ما انت سبابي. سبابي واه سبابي، نروحو نولو سبابي. علاش قلت لك؟ كيفاش درتي لي العقلية هنا في الدار تبدلت مدام؟ الدراري باغي يهبلوا. هبلتي لي الدراري. هو تهبلتنا. غير اللي يهضر معاك بابا شري لي جوج شري، ماما عطيني، ولات البنت تسوق l'auto. اش باينة؟ لا خليها لك اللي كنت هي تسوقها وحدك. بنتي تسوق l'auto. تسوق l'auto. انا ما نسوقش، انا ما نسوقش. ما تسوقش واه برحمة ما تجيش عليك. بصح شوية مدام، شوية. تعرف شا تسوق. سقتوني والله، لا سقتوني يا مدام، سقتوني. معليش ولا تعبتوني والله، لا تعبتوني. فهمتي نكمل عليك. انا عييت، خاصني femme de ménage. شا خاصك؟ femme de ménage. femme de ménage. عييتي؟ عييت. عييت. يدخلك femme ménage homme ولا femme؟ ما تفرز لا بين المراة ولا بين الراجل. هاو femme، يقولك femme de ménage. ايه femme de ménage. ايه. و l'âge كبيرة صغيرة؟ تكون 18 19 ولا 18. علاه صغيرة على بناتي؟ حبش يطيروا ويخدموا. لا عندي ما ديري هنا طير. انا نجيب لك نضل عجله. لا لا تكون متوله. كيفاه؟ تكون متوله. اش هادي متوله هذه؟ متوله تعرف تقضي، تعرف دير الطياب، تعرف تقابل الصغار. انا 18 بغي نربيها. كيف تربيها؟ هاو كي دايرة. انا مربيت لك 4 بنات بزاف عليك. نزيد ثاني هذيك 5 نزيدها معاهم. لا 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 هاد واحدة 19. لا 19 ما كايناش غير 19. نحاول سنة واحدة اللي مفوته لا صح. نجيبهم انت ولا نجيبهم انا؟ نجيبهم انت. انا كاين تعرف صحاب الفيرما تما. لا نجيبهم فيرما عاود دخلوا الخنز هنا. او شنو ندير؟ ها انت قلت لك ما خصكش تاع خنز. صح دبرنا n'importe. انا ندبر، عندي واحد صاحبي يخدم في les goudrons. شوف لي وحده تعاون روحها، قول لها باللي عندك les unités. les unités les unités بحال هكاك دايرة التليفون. اودي مانيش عارف، كل خطره يكونوا عندي les unités راهم يدوهم لي، مانيش عارف شكون يديهم. ها اللي عاود بدلتيه. ها ها حلي، انا وين على بالي؟ هاني حلي. راك حل. ها اليوم بلا mot de passe اليوم. اهو غير اطلي فوت. بالسياسة بالسياسة. هذا شكون؟ مش يا هذا. إيه هذه نهار عرسنا. هذه نهار عرسنا، راه هذا حي هذا ما ماتش. يا حي. هذا عمك ولا شكون؟ خليك كاع فاميلي هاو شكون؟ ثاني بديت تودر؟ الو، ها الحبيب، واه ابو عزمي، ابو عزمي مول الفيرما. واه شوف، راه عندي خاصني بنات باش ندير، خاصني بنات باغي ندير، خاصني femme de ménage. يا تكتبها لي في الصفحة 24، casting، نديرو casting، casting les femmes de ménage خاص بعائله انا بو عجمي، بو عجمي. السن بين السن، la date. حاولي غير كل ماشي la date، l'âge. ماشي l'âge، كيف la date؟ تكون au moins من خمسينات الفوق. 50؟ اه. من 50 الفوق. قال لك كون تجيب من 50 فوق la publicité ما تمشيش، يليق تجيب شوية صغار. صح، قلت لها باش دي publicité. ولا هاو الجورنال تقول لها ها باغي يتزوجوا ولا باغي يخدموا، هادو هاو شوابين ولا هاد توليد العجزة هنا. 50 عام. دقيقة دقيقة الحبيب. 50 عام. يا عادي. ودي 50 عام ما ينجموش، كنت تكتبي casting توليد العجزه. خلي دوك انا نتفاهم معاه وبعد كي يجوا هنا اختاري. صح. ها الحبيب. ولا يخلط. دير لي اقل. خلط خلط، قول لها. دير لي من 17، من 17 حتى 48 سنه. قلت لك. هاي 17 48، الله يحفظك. اياه وقتاش تخرج؟ غدوه؟ صح اخويا العزيز، صح. 17 صح. لابويا وشطرالي خلطانهم ما في بو عجمي من زهره. بشار يا بشار هي إلى العمل، بشار يا بشار هي إلى العمل. إيه. وانا قاعد نشعل هي راحني يا هي. السلام عليكم. السلام ورحمة والبركة. ايش في تقول تروج من تحت شنو نعاود ولا؟ جبت لك لاتاي. صحيتي، بارك الله نمشي فيك. نريح مع مول الدار شويه. مرحبا مرحبا بك، ها انت. كي دايرة الخدمة شويه؟ ايوا على حساب الناس نتاعنا، راك تعرفي الهي وهنا ماهوش هنا شوية حرشين. توحشت الرملة والله، جبتنا بن عمي لهاد التل، البرد قتلنا. عليك. موالفين الرملة علامه. من الهي ان شاء الله كي نعاودو نولوا نلايموا شوية شويرجات نروحوا نفاكانشو الهي. غادي يخلينا مول الكريه زعما نلمو شوية دراهم. ايوا ها نشوفوا كيفاش نديروا، ياك تعرفي كاع الدنيا راهم يجبجوا هاك يجبجوا هاك، والمشارف راهم كشال الكريه، حتى الرملة وكي جيت حطيتها راكي تعرفي بلا ما نخبرك خلصوا عليها. ثاني هذه خلصوا عليها؟ ايوا غير ما تخبري شي حد يا لا غير كنا بينا. غاية، لا كنا نولوا كاع خير والله. نعاودو نولوا لهيه. اه كنا لهيتا، كنا غايه. شحجورو راه قليل لهيه. على هنا غادي يخلونا؟ ما خلوناش. ما عليها شي، دوك غادي ندخل كيما يديروا العقلية نتاعهم، غادي ندير شاني انا العقلية نتاعهم. بصح انت تاني زاير روحك معاهم في الخدمه. غادي ما تامنيش. ايه راني مغلغيله. طيب. oui. طيب. انا بلعتها. طيب، اليوم راك ناشط على حساب الدعوه. راني راك غاية غاية. كاع شوية العمريه. واه. عندي واحد المفاجاة غادي تفرحي بها بزاف. خير ان شاء الله. شوف راجل. نعم. كنت نقرا في الجرنان قبيلات، ايوا لقيت وحده دايرة annonce. ارجع. واه. شو هذا؟ إيه. دراهم ولا شو؟ دراهم دراهم. هو انا بغيت نفضل الحمامات بلادي. يا هو راني périmé لا. ساقيه. ساقيه. يا سكتي، مفاجاة سكتي. هيدا خاصها les femmes de ménage، هي دارت annonce في الجورنال نعاونك شويه، غادي دير casting تاع les femmes de ménage، هي قلت انا نروح نعاونك شويه. ولا ثاني إيه، عندك غير انت يعني. سما راكي بخبرك. إيه. شوفي غادي يقول لك. واه. السي بو عجمي. casting. واه. واش وليت تخدمي femme de ménage؟ واه، ما فيها والو، الخدمة شريفه. خلصك وكل شيء. باينة هذه. ايوا هاش قرع، غادي نخمم واحد شويه، زعما غادي تولي تخدمي ان شاء الله. انا شوية نتاع لاساي نعاون بهم الكريه وانت تعاونيني. ولا نعاون. ولا كاع بالك غادي نرقد انا نقابل الدار وش هي وانت تخدمي. تعاونوا، راك عارف هذه الخدمة هنا تاع التله دايرة هكا، هي قلت انا نعاونك. تعاونيني واه. ما فيها نرقد في والو. الدار وانت جيبي الصوار جا وانا راقد في الدار وش هي. واه. حتى الدخان اللي مانيش نكميه غادي نولي نكمي كي تخدمي انت. السي بو عجمي تاعنا. ماله؟ مول الفيرما هنايا. واه. راه داير casting، معناها بالعربية عادي يخيروا اللي تنقي في الدار، كيما نقولوا femme de ménage. والله الا غاية، نوجي عليا نوجي نوجي، والله الا تربح شاشيتي من لهيه، شدي عليا، والله الا غاية من لهيه حتى هنا باش وليت تخدمي لي، عيب وعار انا نخدم وانت تخدمي حقا وانا قاعد في الدار. والله الا غاية يا سيدي. بردو هذا اللي بقالي من اللي حتى لهنا باش نخليها تخدم. شادي casting. casting زعما غادي يجوا عندها تماك بنات هو يخير. صح. وانا خممت. ايه حقا يا سيدي، وليه ما نخليهاش تخدم يا سيدي؟ الدنيا كاع راهي خدامه، la mairie لا هما. في التياره جاك النهار طلعت باش نروح لقيتها هي. ونقبل ثاني marché. واه. قلت نرسلك انتي. ان شاء الله. بصح يق ما يعرفش باللي انتي مرتي. oui. باش تقبضي اللعب كاع تماك. صاي تكونك هانيه. وهي منهم خليها تخدم. ارواحي يا المخلوقه ارواحي، تعالى تعالى شد لي بعدا الامانة نتاعك بعدا هي الاولى. واه صحيح. وجينا ليا الدنيا كاع خدمت، مابقاش فيك انت. يا درا خممت فيها شوية. خدم ما نخممش فيها، وسمحي لي على ديك الضربة اللي ضربك فيها. معليش معليش. شي من خطراش واحد راكي تعرفي من جيت داك الحماس نتاع الهي مازال باقي، ما كنتش داخل معاهم هنا. ايوا غلطت فيك وشي ما فيها باش الا روحتي وخدمتي وعاونتيني. وتماك يبدا المسلسل. هذا مسلسل تاعش. هاردي ما تقلقيش. هاو. كي تكوني تماك انتيا تماك يبدا المسلسل. تاع مهند؟ لا، مسلسل تاع الفيرما. ما كاينه الشهرية من يد المعلمة اللي يجي انا. ما كاش مشكل، انا بروحي قلت لك نخدم باش نعاونك. انا نشد الشهرية في يدي. شي تما نروح. شي روحي راكي هانيه روحي. الا كان شي شنية ولا شي حاجة جيبي شنية. ايوا نروح civilisé ولا نروح بالعجار؟ راه الحال راه. واه. شوفي وجدي لي قشي. الهيه تتمشاي بالعجار هنا، لا ما يليقش تروحي بالعجار والحي. غادي تروحي ما يقبلوكش في الاجارة، ما يقبلوكش في الاجارة الا تروحي civilisé. الاجارة هنا على مستوى الجزائر يا شكوني civilisé يا ما راكيش خدامه. الا تكوني civilisé. انا كي ندي l'accord من عندك انت. شاي ولا حشك كاع خاصك باش نشريو ديك ال civilisé نهوجو باش نشريو شوية تاع ال civilisé. ربي يخليك ليا سعد. الله يعيشك طول عمرك العميره. شحال توحشت هذيك الكلمة والله. ونتلاقاو في ال casting كيما وصيتك. والو. هيا نوضي نوضي بس ما حبيبي. هاكي معاك هاكي معاك هاكي معاك. civilisé. هي خلي جد هاكا شي يامات ثاني انا ونقلب ال mise à jour ثاني ونبدل العقلية، الدنيا كاع راهي تعقلش ولا هبلش كاع راني معاهم. الله يجعل رب العالمين يجيبها في الصواب ان شاء الله، يا ربي يجيبها في الصواب يا ربي. شوف شوف حيه ما خليها لك. يا ربي نربح. ها هي ربحت. يا ربي نربح يا ربي يا ربي تقبلني وكان انا نعرف ندير كل شيء. لا تبقى ربحتوا روحوا دفلوا عليا يا شعطين لا في رواحكم. ايه هضري يا غونجا نينجا هضروا ما تربحوا. تبريتي. واي ايه لا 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 شوف هنا في ايه ما نفرق عليك والدك ولا كيف يضرب ما نطردك لكم باغي خلطك دروك باغي نصرك روح انا ما قصدي عندك افتح لي فمي. راكم بكرين liste nominative تاع les concierges. عايشه بنت منور l'afficheur. دخلي بالعبا موراك. مدام القرار النهائي راهو عندك ان شاء الله. عينك ميزانك. واه حاجة باينة. انا على حسب الشك هذه نقد نشوف. هنشوف يا ربي. انا تبان لي على حسب الظن تاعي مليحة. ياك دوك نشوفوا. هاي استنى نعطيها لك question نشوفوا على حسب قلبي. هاي اختي كي راكي؟ ça va هايا الحمد لله. وين تسكني؟ في الدار. وين؟ وين غير هنايا؟ وهران بعيد على وهران؟ لا غير هنا في وهران. غير هنايا. و les parents كاينين؟ كاينين. ايوا تمنيتي باش تكوني une femme de ménage عندي ملي كنت صغيرة وانا نتمنى باش نولي femme de ménage. انا عندي غادي نقولك شحال من حيه اللي تكوني تخرجي عليا نيشي ولا لا؟ عندي كل صباع بصنعه، كل شيء نعرف ندير. ياك هي مليحة. هيا on va aller voir. عجبتك فيها؟ على حسب الهضرة هي تقول بلي نعرف كل شيء، هي غادي نشوفوا. بس ما دوكا عندك casting، كيفاش تنجمي تنشري. نطلعوا الحبل، هذا هو الحبل، ايوا هذا هو الحبل، هذا تعرفيه؟ واه. حبل. بعدين نقول لك قلعي ساك كي بغيت تدربي، قلعي ساك باش نشوفك لا تعرفي تنشريني شي ولا لا. واه ما تخافيش. جاتني مسلحة. ما عندناش الخيال، ما عندناش. صافي، هذا تعرفيه؟ هذا مضاوي نحكم به الشعر كي ندوش. ياك parce que rose. rose. موافق غير تاع اللوح. ها شفتي هذا؟ ايوا هيا كتورينا كيفاش تنشري اصلا. مزياك تشوف. ماما كيما هكا. تبان لي ما شرتنيش انا. لا انت شفت بدعية 16 في النص. هذيك ما كايناش، هذيك اش كدير عينيها؟ عينيها يخرج الزغدو كي تاع الزوميه droite gauche. تسمى ما عجباتكش؟ و bien sûr ما عجبتنيش، راك تشوف واش كي داير. انا مضايق ان شاء الله كيما هاك. اي صح، تسمى القرار النهائي يرجع عند لجنة التحكيم. واه يرجع لبناتي هما يشوفوا. تسمى نتلاقاو بعد الفاصل. بعد الفاصل. طيب نزيدو سينو غير خطرة نشوفو. ما كانش. لا لا عطاها ما شفتيناش كاع. نعطيها نشوف. الناس على حسابي هادي تحملهم ديالهم. حي. معليش نقلعها ونعاود نشرها. لا والو. لا اكي باينة. صحيح. سمحيلي. برا bye bye bye. تحوش في روحها. عجباتك؟ تحوش في روحها ما هامشتها كنت مختار. لا بصح انا خصني femme de ménage كيما قالتها بنتي، ماشي عاد الازياء. طبيبه هذه بقاتها بالعمي، هذه la concierge بالعمي شرا يديرها. يا درا حقروني الحاج. حقروك؟ والله لا حقروني. ونخبط لك والديك بالصبعه يدير لك 40 درهم. هيا داركم ديري stage تاع الجفافه. بصح هذاك انا madame la faute تاعي نتمشى كي هي. صح معليش نشوفوا ثاني كاش حاجة اخرى. هيا au suivant. السبيكه المول الخير فايبر. دخلي. مساء الخير عليكم. راكي madame ça va؟ الحمد لله. انا صح سمعت بلي راكي دايرة casting خاصك femme de ménage وقلت نجي نشوف. شحال عندك من عام؟ 19. البارح كملت. ايوا تمنيتي زعما تكوني femme de ménage هكذا؟ bien sûr. ترفديني انا وولادي، عندي 6 تاع صغار بسلامتهم ماشي ترفدينا. تعرفي بلي القضية كي داير. ترفدنا واك. انا تاني 7. لا انت تهضرش على روحك تايا. bien sûr madame، كوما راني تاكله على روحي ونجي عندك. اي صح نشوفو ندربوك ونشوفو الحالة كي دايرة. هيا وريني كاش ما ديري حاجة من نعاودو لها نفس ال casting تاع النشير. هيا عاودي. مداري تنشري. bien sûr. الافكار، المشاعر، تنشري القش. القش. صح فهمت روحها. ايوا مساسك هاك. وفقك الله ان شاء الله. شنو اللي هي بعدا؟ هي فوق البالكون وبالك يكون فايت قط، بالك فايت خاين، بالك بوها فايت. لا عندك تشوف الناس راها فوق السطح، راها لا راها فوق ديري مشاكل. لا ها انت كنت تنشري فوق ما كنتش تطلي. لا jamais. لا حاجة. اسمع غرياني يبكي ولا دقيقة دقيقة معليش، انا نهار اللي عرفتك واه انت مشي كنتي تسرقي عند الباب وانا جيت فايتك لي. ياك تما عرفتك انا. يا كيف ما كاش منها. انا بست لك. نسيتي؟ لا ماكش تدور نيشان نتايا، تسمى بغيت تردهم هذوك كيما انايا. بصح بكري هنا. هي اسكت، خلينا نشوفوا الحالة كي دايرة. زعما نشرتها مليح ها سيدي، بصح العينين تاعك غير تنشرها منها. وحده تروح droite، وحده تروح gauche، ماكش تشوف فيها كي عندك راهي دير. اسمعي مليح، غادي هنا ما تقوليش باللي انت يا مرتي.